السلام عليكم. هذا هو ولاد واحد قاع logement l'appartement 5 mètres carrés في R+2, premier étage, avec la demi-terrasse. كاين deux appartements، وحده في ال premier، وحده في ال deuxième. هادي près البستان، حدا البستان. تجينا على هذا الشكل هذا. صالون هنا في الدخله، عنده شرجم في la cour، les spots LED، شراجم 2 مترو على مترو كيف ما العاده. ال hall تيبان على هذا الشكل. appartement زوينة تبارك الله، والثمن ديالها راه مناسب جدا. Trois chambres. chambre الاول هو هذا، ال chambre الاول هو هذا. هنايا salle de bain، puis cuisine. cuisine كتجيني على هذا الشكل هذا، وعندها بالكون ديالها. بالكون نطلع عليه من هنا من السرجم. Bon، هذا هو البالكون، يعني الباب لقيتو مسدود. البالكون ديالها هو هذا. la cuisine هي هذه ديالنا. غادي ندوزو ال deuxième chambre، هي هذه. البيوتات تبارك الله فيهم مساحة مناسبة جدا، مزيانين، impeccable بالنسبة لاي فرش. البيت نعاس الرئيسي هو هذا، فيه salle de bain ديالو، وتجينا على الشكل هذا. les spots LED، شراجم مترو على مترو، بلاكارات مغلفين MDF طبيعة الحال. هنا نظرة كيفاش تبان لنا الدار من هاد البلاصة هادي. اذا هادشي اللي كاين، ثلاثة البيوت وصالون، جوج حمامات، cuisine، balcon، la demi-terrasse. الثمن مناسب جدا، تلقاو بايو ان شاء الله.